السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غنشارك معكم وصفات اللي ساهلين وسريعين واقتصاديين، يعني وصفات اللي ما كيكلفوناش بزاف. غادي نوريكم طريقتي في تحضير المسمنات بحشوه اللي كتجي لذيذه بزاف وماشي مكلفه، وكذلك سهله في التحضير ديالها. غادي نشارك معكم عصير اللي كيجي منعش ولذيذ بدون خلاط. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. ونبداو على بركه الله في تحضير العجين. غنحتاجو شويه ديال الخميره ديال الخبز بهذا القياس اللي وريتكم. غنحتاجو المعلقه صغيره ديال الملحه تقريبا الوزن ديالها 10 غرام. غادي نحتاجو زلافه ديال الفرص وزلافه ديال الفينو او السميد الناعم. هنايا الكميه كتكون بحال بحال. كنحتاجو لجوج كؤوس عنبه ديال الماء، ممكن غادي نزيدو عليهم معلقه او جوج على حسب نوعيه الدقيق باش خدمتو. يعني هما جوج كؤوس عنبه ديال الماء كافيين باش يجمعوا لكم العجينه كما قلت لكم، ولكن كتبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق. من بعد ما تجمعت عندي العجينه كندلكها شويه، غادي نحطوها في الاناء نخليوها ترتاح مده ديال نصف ساعه. الا كنتو غتعجنوا في العجانه ديالكم ممكن تعجنوا في العجانه وخلوا العجينه ديالكم تدلك مزيان. انا كما شفتوا معايا كندهن العجينه وغادي نغطيوها نخليوها ترتاح مده ديال نصف ساعه كما قلت لكم. في هذا الاثناء غادي ندوزو باش نحضروا العصير ديال الليمون الحامض. غنحتاجو بين 3 حتى 4 ديال الليمونات الا كانوا كبار، وإذا كانوا صغار غديروا 5 كما درت انا عندنا غير حامض صغيور. غادي نقطعوهم هكا لقطع صغيره، ما كنحتاجوش اننا نزولوا لهم العظم، كنخليوهم بالعظم ديالهم. بالنسبه لكميه السكر كتبقى اختياريه، ممكن ديروا كاس عنبه، ممكن ديروا غير نص كاس. يعني كميه السكر نتوما كتحكموا فيها. العبار بالغرام تقريبا بين 100 حتى 150 غرام ديال السكر على حسب الرغبه وعلى حسب نتوما واش كتبغوا الحلاوه بزاف ولا لا. كناخذ هكا هاد الاداه هذه وكنبقى نمعس بها الحامض حتى كيطلق الماء ديالو كامل بهذه الطريقه. يعني كتحاولوا انكم تضغطوا مزيان باش كيطلق لكم الحامض كاع ديك البنه اللي كتكون فيه، وكذلك كيطلق لكم العصير ديالو. من بعد كنزيدو لتر ونص ديال الماء، كنزيد لتر ونص ديال الماء وغادي نغطيو الخليط ديالنا نخلوه في الثلاجه. غنخليوه تقريبا نصف ساعه حتى كيطلق لنا داك الحامض مزيان، كيطلق النسمه ديالو مزيان. عاد من بعد غادي نخرجوه ونصفيوه. وغادي ندوزو باش نشكلو المسمنات ديالنا. هنايا من بعد ما ارتحت عندي العجينه كندهن سطح العمل بالزيت. كنقسم العجينه ديالي على جوج ديال الكرات. كنشكلو هاد الكرات ديالنا بهاد الطريقه اللي شفتوا معايا، يعني كنكوروهم صافي. غادي ندهنهم بشويه ديال الزيت. ضروري انكم تغطيو العجينه بالبلاستيكه باش ما كديرش لكم هذيك القشره من الفوق. هنايا كناخذ الكره الاولى وكنبدا نسرحها بهاد الطريقه اللي شفتوا معايا. ضروري انكم كدهنوا سطح العمل بالزيت، ضروري انكم تدهنوا باش ما كتلصقش لكم العجينه. وكتبداو تسرحوا العجينه ديالكم بهاد الطريقه هذه. هنايا كنطلق العجينه كنسرحها مزيان حتى كيبان ليا سطح العمل، يعني كتطلقوها حتى كترجع رقيقه بهذا الشكل اللي غنوريكم دابا. من بعد ما كنطلقوا العجينه او كنسرحوها بهذا الشكل هذا، هنايا كناخذوا معلقه ديال الزبده. غنحتاجوا نص معلقه في كل كره، يعني في كل كره كنسرحوها كندهنوها بنص معلقه فقط. الزبده كتكون بالحاره ديال المطبخ كما شفتوا معايا دغيا يعني باش كتجينا رطبه ودغيا كدهن لينا فوق العجينه. من بعد كنطويو العجينه ديالنا على شكل مسمنه، يعني كنطويوها على 4 بالطريقه باش كنطويو المسمن العاديه. من بعد ما طوينا المسمنه الاولى غادي ناخذ كذلك الكره الثانيه غنديروا معاها نفس العمليه. غادي نسرحوها حتى ترجع لينا رقيقه ويبان لنا سطح العمل. من بعد غادي ندهنوها بهذيك نص معلقه ديال الزبده اللي بقات لينا، وغادي نطويوها كذلك على شكل مسمنه. من بعد ما طوينا العجينه غادي نخليوها ترتاح تقريبا واحد 10 دقائق حتى ربع ساعه. صراحه كل ما ارتاحت كل ما كانت العجينه مزيانه وعطاتنا الطوع. انا شويه زربت عليهم كما شفتوا معايا انا كنسرح وهي كتجمع. المهم غنبقى هكا نسرحها. من بعد ما كنسرح حتى كترجع هكا رقيقه كنقسمها على 4. ما كنرقوش تاني العجينه بزاف، كنسرحوها كنخليو السمك ديالها شويه غليظ صافي. من بعد ما كنقسموها على 4 باش كنخرجوا منها 4 ديال المسمنات. كما شفتوا معايا كناخذ شرائح ديال الجبن
وكنحطهم كندير معاهم الزعتر. هاد الحشوه البنات راه كتجي سهله وفي نفس الوقت راه بنينه بزاف. ها نتوما جربوها وردوا عليا الخبر، كتجي رائعه جدا. كنعاودو نطويو الجناب بهذا الشكل هذا، كنطويوهم على هذاك الفرماج اللي حطينا في الوسط. صافي غادي نكمل بهذه الطريقه حتى نكملهم كاملين. انا هنايا 4 درت فيهم شويه الزعتر، و4 ديال المسمنات الثانيين ما درتش فيهم الزعتر على حسب وليداتي ما كيبغوش الزعتر. هادشي علاش غادي نستمر بهذه الطريقه حتى كنكملهم كاملين، ومن بعد غادي نكمل معكم باقي المراحل. من بعد ما كنساليو التشكيل ديال المسمنات كاملين كنبداو باول وحده طويناها. يعني اول وحده طويتوها كتبداو بها هي الاولى، كتكون ارتاحت مزيان. كنسرحها شويه كما شفتوا معايا، ما كنرققش بزاف، كنسرحها غير شويه. كتاخذوا المقله ديالكم كتسخنوها، كترشوها بشويه ديال الزيت، ومن بعد كتبداو طيبوا عليها. يعني هنايا كترشوا غير شويه الزيت، ما كتكثروش بزاف. كنحطوا المسمنات ديالنا من بعد ما كياخذوا اللون من الجهه الاولى كنقلبوهم بهذا الشكل هذا. انا هنايا غير كياخذوا اللون من الجهات بجوج، صافي كنبدا نقلبهم كل شويه كنقلبهم. بهذه الطريقه كيجي اللون ديالهم زوين، وكذلك كيتنفخوا لكم كل ما كتقلبوهم. يعني كل شويه كتقلبوهم راه كيتنفخوا لكم. ها نتوما هذه راه تنفخات حتى تحلات شويه. المهم كنستمر بهكا حتى كنشوف اللون ديالهم انهم تحمروا مزيان، من بعد كنحيدهم. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الطياب ديالهم كاملين، وغادي ندوزو باش نوريكم الشكل النهائي. ومن بعد ما كيكون عندنا العصير برد لينا مزيان، خليناه في الثلاجه تقريبا نصف ساعه، كيكون برد وفي نفس الوقت كيكون صافي طلق كاع داكشي اللي فيه. هنايا كنديروه في الصفايه، كنصفيه وكنضغطو باقي شويه باش كنهبطو داكشي اللي كيبقى لينا في القشور. صافي من بعد كنقدموه بالصحه والراحه. نتمنى لاخر الفيديو شاركت معكم وصفات اللي سريعين جدا في التحضير ديالهم وبساط في المكونات. نتمنى يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش ديال لايك للفيديو، خليو لي تعليقاتكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.